كونكور اللي انا دوزتهم في من بعد البريبا وزعما لي كونكور ماروكان ولي كونكور فرونسي. اي دايوغ راني كنت درت لكم اون ستوري في انستغرام قلت لكم سولوني على اي حاجه بغيتو تعرفوها على لي كونكور فرونسي لانه الكونكور ماروكان راه باين، الكونكور فرونسي هو اللي ما كيعرفوش الناس بزاف السيستيم ديالو. دوكو قلت علاش لا نهضر لكم على داكشي في هاد لا فيديو. وبيان سور الا لقيت شي حاجه ما سولتونيش عليها ولا غفلت عليها غادي نجاوبكم عليها في الاخر ديال لا فيديو من بعد ما نجاوبكم على الاسئله ديالكم. دونك الحاجه اللي نقول لكم انه خصكم تتبعوا لا فيديو حتى للتالي لانه فريمون كاين شي حوايج اللي خصكم تعرفوها بويسكو نتوما باغيين كاين بزاف اللي باغي يدوز هاد لي كونكور فرونسي و تري انتريسي بهاد الشيء. دونك الا تري انتريسي تبع لا فيديو حتى للتالي باش تفهم مزيان السيستيم ديال هاد لي كونكور فرونسي وشنو كاع كنفوتو فيه اي تو. دونك نبداو باول سؤال. Really nigga. تبع لا فيديو باش تعرف everything ديالك. سؤال ثاني. هاد السؤال ما من واحد دوز معايا الكونكور يمكن غير كيضحك ولكن فضلت انني نجاوب عليه باش نوضح واحد الحاجه ليكم طونكو ما كتعرفوش لي زيكول مزيان. الوغ هاد او سي بو وبريست هما كلاسين توال فريمون بعدا بريست هي التاليه كلاسمون 38. دونك انا وكان جات عليا انا ما غاديش اصلا ما غاديش نتفاعلهم. كاين شي وحدين اللي كيقولوا راهم عاد جداد كو هاد لي زيكول عاد جداد وراهم عاد كيطلعوا في الكلاسمون دونك عندهم وقت، ولكن انا شنو واش غادي نضيع على المستقبل ديالي على ايكول عاد جديده وعاد كتطلع في الكلاسمون؟ نو، غادي نحاول نختار شي ايكول بيان كلاسي باش ما نضيعش فلوسي دو ان، ما نضيعش القرايه ديالي في اون ايكول كي ني با بيان كلاسي اي تو. المهم دونك انا ما غادي نختار حتى شي وحده من هاد الزوج. لا كيسيون الثالثه حتى هادي كنت باغيه نجاوب عليها. علاش؟ لانه كنشوف بزاف لي جروب سور فيسبوك كيديروا بحال هاد التشكيل ديال المقارنات كيقارنوا بين ايكول و ايكول. الوغ كو نو، إلا كنت دافع لفرنسا وجاتك الفرصة أنك تمشي لفرنسا فهرب ران كيما كيقولوا ران. راه ما يمكنش. ساعة لو سي جي مزيانة غير في المغرب يعني ما معترفينش بها خارج المغرب. أوسي ليسكاوي يعني لو سي جي 16 راه أحسن يعني ان سي جي 16 ابخي عاد جايه ليسكا كازا. دونك انا كنقول في الحاله ديالي غادي نختار كيتش بوردو. المهم ماشي بوردو، المهم كيتش اون جينيرال. اما ان سي جي ماغاديش نختار، يعني الا جاتني كيتش راه غادي نختار كيتش. السؤال الرابع. باش نقول لك كاين فرق كبير ما بين هاد الزوج. كاين اي ا ميساج سكور اي ا ميساج وكاين كونكور بي سي او اي اكريكوم. الوغ اولا لي باش كتدفع لها كتمشي عن طريق الكامبوس والبي سي او اكريكوم ما كاينلاش تفوت من الكامبوس. هذا هو الفرق الاول اللي كاين ما بين هاد الزوج. الفرق الثاني أنه l'IAE message c'est un QCM alors que BCE écrit comme c'est un concours اللي بحال الكنال كتفوتوا لي ماتيير اللي كتقراهم في هاد لي دو ديال البريبا. هذا هو الفرق الثاني. الفرق الثالث ما عرفت شنو هو ولكن l'IAE كتدفعوا لها من الكامبوس كتبعوا دوك لي زيتاب المهم كتكريو ان كونت كامبوس
كتدخلوا كاع لي زانفورماسيون ديالكم، لا فوتو، السي في، certificat de scolarité, TELF, TELF B2 ou la TCF niveau B2 ضروري خصو يكون عندكم إلا كنتو باغيين تدفعوا l'IAE ولا l'université. Donc كيكون عندكم 7 choix، soit ديروهم كاملين IAE ولا كاملين université ولا تحاولوا تميلونجيو، وكاين لي IAE اللي طالبين هاد لو ستار IAE، كاين اللي لا، على حسب نتوما شنو دفعتو. وهاد الياو كتفوتو في نهار واحد عندكم 3 كتفوتو culture générale et actualité, français, mathématiques et anglais. كملنا من الياو DCE écrit comme كيما قلت لكم سي ان كونكور بحال الكمال، كتفوتو فيه كاع لي ماتيغ اللي قريتوهم، غير هو كتسجلوا كل واحد في السيت ديالو. كاين ان سيت ديال DCE، كاين ان سيت ديال écrit comme، كديروا انسكريبسيون، كتبعوا كاع لي زيتاب وكديروا كتختاروا لي زيكول اللي بغيتوهم. ابخي غادي نهضر لكم على ديك الحيره ديال لي زيكول، ودايوغ غادي نحط لكم في لا بار دانفو كاع لي ليان، ولا المهم كاع لي ليان اللي غادي يخصكم بور لانسكريبسيون لهاد لي كونكور. السؤال الموالي ديال المهم هادشي نقول الاسماء نسيت. لهاد السؤال ما غاديش نقدر نعطيك، يعني ما كايناش اون بريباراسيون ستاندار اللي كاع الناس كيتبعوها، يعني شاكان عنده سيغتان بريباراسيون اللي كيتبعها ولا اللي كيرتاح فيها. دونك غادي نقول لك انا شنو كنت كندير. بون في الاول كاع ما كنتش زعما يعني ما كانش عندي شي بريباراسيون اللي هائله. في الاول كنت كنشوف الناس كيهضروا على لي فيش بزاف، وحتى هذوك لي زيتودون دو دوزيام اني اللي كانوا قبلنا كانوا يهضروا لنا على لي فيش بزاف، وانا جيتي با ترو انتريسي بهاد لي فيش. كنت كنقول عليهم راه غير ضياع ديال الوقت، بلاصه ما نمشي ندير فيش، بلاصه ما نمشي نفيشي لي كور، نمشي بعدا نفهم داك الكور ونخدمو لي زيكزارسيس. هكا كنت كنقول في الاول. مي ابخي فاش كنت كنشوف الناس بزاف كيديروا لي فيش، قلت علاش لا نجي نجرب. جربتها في العطله الاولى، جربتها في لي كور ديال البروميير اني، بديت ندير لي فيش في الكونطابيليتي زعما في الجيستيون. صافي نهار على نهار بقيت كنوالف دوك لي فيش، بقيت كنفهم مزيان لي كور. يعني ديك الحاله انك تبسط الكور في اون سول فيش، يعني راه فريمون غادي تفهم الكور غير بداك لي فيش. وحاولوا انكم ديروا نتوما لي فيش ديالكم كومسا باش تفهموا الكور، ماشي تمشيو تجيبوا لي فيش من عند واحد اخر وديروا لهم فوتوكوبي. ما كاينلاش انكم ديروا هادشي. ديروا لي فيش ديالكم بوحدكم، وحاولوا انكم ديروا لي فيش ديال بروميير اني في هاد العطله كومسا تحيدوا عليكم بروميير اني. انا كان تراكم عليا كلشي في دوزيام اني، دونك منها بعدا باش تراجعوا بروميير اني و باش تبقى لكم غير دوزيام اني، وابخي عاودوا راجعوا بروميير اني لانها فريمون راه كتنسى مع الوقت. هذه حاجه بديهيه. دونك هادي بالنسبه لي فيش. لي فيش نفعوني بزاف حتى في لي كونكور فرونسي. انا كنت بعدا كنت كنبريباري لي سي او، يعني كنت كندير كا فرونسي وكا ماروكان. مثلا في الجيستيون كاين فرق ما بين فرنسا والمغرب شي حوايج، دونك كنت كندير كا ماروكان اي كا فرونسي. هادو بالنسبه لي فيش. ابخي فاش كانت القرايه كتهون شويه، يعني مكنتش كنقرا بزاف، كنت كندير ان بلان دو طرافاي، يعني اش نخدم في الصباح، اش نخدم في العشيه، و دي فوا اش نخدم في الليل الا زعما كنت مزيانه وما كنتش عيانه. دي فوا كنت كندير 2 ماتيغ بار جور، دي فوا كنت كندير 3 ماتيغ، سا ديبون على كانتي وعلى واش راني مزيانه في مخي باش نخدم 3 ماتيغ. والحاجه اللي ننصحكم بها اوسي انكم تنوعوا، ما تبقاوش تخدموا غير ماتيغ وحده في النهار. راه فريمون الا كنتو كتخدموا غير ماتيغ وحده راه غادي تملوا وتلاشيو كاع. هادي سيمون مون اكسبيريونس كنت كندير
ماده وحده كنتقاتل معاها النهار كامل. دوكو كنت كنمل صافي، كنت كنقول واش هاد البريباراسيون واش غادي نبقى انا هكا. دوكو من بعد بقيت كنوع كنخدم شويه من هاد لا ماتير، نمشي لهاد لا ماتير وكنوع هكا، وكنخدم اوسي لي فيش ديما معايا. ما كنتش كنحتاج انني نجيب كاع لي زوفراج ولا كاع لي كاي ديالي، لانه في لي فيش كنت مخصصه كلشي باغمون. حتى لي زوفراج كنت كناخذ منهم وكندير في دوك لي فيش. هادشي نقدر ننصحك به العام الجاي ان شاء الله. في الاول غادي نقول لك لي كونكور فرونسي نيزيتي با انه تدفعوا لهم وتفوتوا، لانهم فريمون راه مخيرين. يعني ما يحتاجش انني انا نقول لكم واش مزيانين، راه حاجه زعما باينه واش مزيانين ولا لا. الوغ القضيه ديال انه تدي الدبلوم ديالكم ما تخدمش في فرنسا، هذه راها ما كايناش. كنعرف بزاف داو الدبلوم ديالهم كيخدموا في فرنسا، ما صيفطوهم لبلادهم، ما جبروا عليهم ما والو، صوف الا كان عندك مشكل في الاقامه ديالك ولا في ما نعرف في الباسبور ولا في داك التخريق ديالهم ديال القانون ديال ما نعرف الفيزا وداك الشيء. الا كان عندك شي مشكل راه بيان سور غادي يصيفطوك بحال ديك لاكارت سيجور، لان كتغلوفلا يمكن انويلمون. دونك يمكن الا ما كنتيش ما غفلتي عليها وما بنيتيهاش راه يمكن يصيفطوك. باغ ما كنظنش انه انت عندك دبلوم وقريتي كاع في فرنسا شحال كنتي تقراي وديتي الدبلوم ديالك ويصيفطوك لبلادك، لا هادي ما كايناش كاع. دونك لي كونكور فرونسي راهم ملاح. لا كيسيون جايه عاود ديال المهم نسيت كنسى. ما كنبغيش نقول الاسماء لانه كاين اللي ما كيبغيش الاسم ديالو يبان في لا فيديو، كاين اللي عادي عنده. المهم خصني نكون ناطق. لا كما قلت لكم في الاولى راه ما كايناش بروسيدور كامبوس من غير الا كنت تقبلت في ليكري وخصك ضروري تمشي تدوز لوغال في فرنسا. من هنا في هذه الحاله كدوز من كامبوس، كتكريي الا ما كانش عندك ان كونط كامبوس كدير الكونط كامبوس ديالك وكدير جو سوي اكسبتي. ما كديرش جو سوي كانديدا بحال هذوك اللي يدفعوا لي زونيفرسيتي ولي زياو. كدير جو سوي اكسبتي، المهم كتعمر داك الشيء و كتفاليدي الدوسي ديالك وابري كتدفع الفيزا ديالك. هذا الشيء اللي كتحتاجو كونسيرنون كامبوس في البي سي او. ما كتفوتش كامبوس باش تسجل البي سي او نهائيا. اما بالنسبه للناس اللي دفعوا لي زياو لي زونيفرسيتي بحالي ودفعوا عاود لي كونكور فرونسي ما يحتاجوش انهم يديروا ان اوتر كونط كامبوس. غير هذاك اللي كان عندكم غادي ديروا جو سوي اكسبتي وتدفعوا الفيزا ديالكم باش تمشيو تدوزوا لوغال ديالكم ان شاء الله فاش تقبلوا في ليكري. السؤال الاخر قال لك ما عنديش اكسبيريونس. دونك لا بروسيدور ديال لي كونكور فرونسي راه ساهله. غادي نحط لكم لي ليان ديال لي سيت ديال بي سي او اكريكول باش ديروا فيها الانسكريبسيون فاش تجي الوقت ديالها حتى لديسمبر. حتى ديسمبر عاد كيبدا داكشي، يعني عندكم الوقت باش تفكروا مع راسكم باش تهضروا مع والديكم في هذا الموضوع، لانه فريمون واحد الموضوع اللي ضروري خصكم تهضروا مع والديكم دابا. تحطوا لهم كلشي ادار زعما كلشي. ها روح تشوف ها شنو ها لي فخي شنو باش تقروا منظر يعني باش تشوفوا اشنو زعما لا فوا اللي غادي تتبعوها، لانه فريمون من دابا خصكم تعرفوا باش تبداو لا بريباراسيون من الاول واش غادي تبريباري الماروكان والفرنسي ولا غير الماروكان كومسا باش يسهل عليكم. دونك ما علينا لا بروسيدور كونكور فرونسي راها ساهله كيما قلت لكم. كديروا الانسكريبسيون ديالكم، كتختاروا لي زيكول اللي باغيين تفوتوا لهم داك الكونكور
كونكور كاين ان كونكور واحد لان واحد البنت سولاتني واش سولاتني في البريفي قالت لي واش كتفوتي كل ايكول الكونكور ديالها ولا سي كونكور واحد كونكور واحد كدوزو لكاع لي زيكول وابخي كتشوف لي زيكول اللي تقبلت فيها هذيك الحيره اللي تنهضر لكم عليها شنو عاود pour la procédure شنو بغيت نقول بغيت نهضر على واحد القضيه كاين ان دوسي اللي كيتعطى لانه لي كونكور فرونسي كاين اللي كيدوزهم هنايا في المغرب وكاين اللي كيمشي حتى لفرنسا باش يدوز ليكري الوغ غادي نعطيكم شكون كيدوز هنا في المغرب وشكون كيدوز في فرنسا شاك سونتر ولا يمكن شاك فيليير كيعطيوها 4 دوسي ما عرفتش المهم حنا في السونتر ديالنا عطاونا 4 هاد الدوسي المهم يمكن فاش كيتحل داكشي ديال الانسكريبسيون كيجي عندكم المدير حنا جا عندنا لا كلاس قالنا شكون باغي يفوت هاد لي كونكور فرونسي الوغ تما خصكم ديجا تكونوا مقررين في راسكم واش غادي دوزو لي كونكور فرونسي ولا لا لانه الا مشيت حتى قلت له راه بغيت ندوز غادي يمكن تضيعها على شي واحد زعما تقول له بغيت ندوز ويمكن من بعد ما غاديش تدوزو راه يمكن غادي تضيعها على شي واحد فريمون باغي داك الدوسي باش يدوز غير هنا في المغرب وما يتعذبش يمشي لفرنسا دونك على داكشي انا بغيت ندير لكم هاد لا فيديو باش تفكروا من دروك واش غادي دوزو دوك لي كونكور فرونسي ولا لا باش كومسا ما تضيعوهاش على صحابكم وما يكونش فيكم الحسد اتونسيون ما يكونش فيكم الحسد تضيعوا لي دوسي على صحابكم هذه اللي بغيت نشير ليها وكيجي المدير كيقول لكم شكون باغي يدوز دونك تما كتكون عنده واحد لا ليست ديالكم تما كيقيد واش باغي يدوز غير بي سي او ولا غير اكريكوم ولا غير اكريكوم ولا لي دو و ابري فاش كيدي ديك لا ليست ديال لي ستوديون زعما لي زاليف اللي باغيين يدوزو هاد لي كونكور كيديروا من بعد واحد الكونساي بين لي بروف والاداره كيشوفوا شكون اللي غادي يستاهل انه يعطيولو داك الدوسي 4 دوسي كيشوفوا على حساب لي نوت ديالكم ديال بروميير اني دوزيام اني كيشوفوا على حساب لا بارتيسيباسيون ديالكم كيشوفوا على حساب واش tu es active في لا كلاس ولا فريمون فينيان كتبقى غير كتجي كتبوه في البروف ما كدير والو كتنعس المهم كتديستابيليزي اللي كيقراو معاك اي تو هادشي كيشوفوا وكيشوفوا حتى لابسونس ديالكم واش كتحضر ديما ولا ديما كتغيب ولا المهم كيشوفوا على بزاف لي كريتير وكيشوفوا حتى على المهم لي بروف كيقرروا كيشوفوا انه واش هاد لا بيرسون قادره انها دوز هاد الكونكور ولا لا هادشي اللي كياخذوه باعتبار باش يعطوكم لي دوسي هاد لي دوسي كيمكنوكم انكم دوزو الكونكور غير هنايا في الرباط كدوزوه في ليسي ديكارت واللي ما جاش الدوسي كيمشي كيدير الفيزا ديالو هذيك حريره اخرى كيمشي يدوز في فرنسا كونسيرنو هاد الدوسي بحال مثلا الناس اللي باغيه دوز غير اكريكوم بوحدو غير اكريكوم لانه اكريكوم فيه غير 2 زيكول كيتش بيزنس سكول ونيوما بيزنس سكول الا كنت باغي دوز غير اكريكوم بوحدو ما كاينلاش تدفع الدوسي لانه تقدر تدوز ليكريكوم غير هنايا في المغرب بوسيبل بحال نقولوا مثلا الناس ديال الدوسي لي دوسييست كيمشيو يدوزو في الرباط الوغ كو الناس اللي ما عندهمش دوسي كنهضر على اكريكوم كيمشيو يدوزو في كازا هادشي الا كنت باغي دوز غير اكريكوم اما الا كنت باغي دوز غير بي سي او بوحدو ولا بي سي او اي اكريكوم خاصك ضروري تدفع باسكو ضروري تقول للمدير كو راك باغي دوز هاد الكونكور باش يعطيوك الدوسي وما تشقاش انك تمشي حتى لفرنسا المهم هذا غير زعما بوغ لو بوين دو فيو ديالي يعني كومسا الا انت شايف راسك انك باغي غير ليكريكوم كومسا ما تضيعش الدوسي على شي واحد صاحبك فهمتوني نتوما بنات ولا يعني غير انسانيا
استراتيجي ولكني اللي نقدر نقول لكم انه حاولوا ما امكن شاك ايكول تمشيو لهذا السيت ديالها تفليوه. تعرفوا واش هي تفليوه؟ تشوفوا البروغرام ديالها، لي فورماسيون ديالها، لي زاكريديتاسيون ديالها، لي اسوسياسيون ديالها، لي بارتنير سوا لي زونتربريز ولا لي زيكول اوسي، كلشي يعني تفليوه دو ا جوسكا زد. السيت فريمون شوفوا كاع لي سيت ديال لي زيكول اللي راكم باغيين تشوفوهم. وكاين اوسي ان كريتير ديال البينغا ديال الماني ديال لي فري دو سكولاريتي اللي غادي ندوزوهم. كاين فيما يتراوح ما بين 7 مليون ونص يمكن و 15 مليون ونص. وي ودايوغ غادي نحط لكم لو لين فين غادي تلقاو كاع هاد لي زانفورماسيون، لو كلاسمون ديال لي زيكول، وغادي تلقاو في كل ايكول وتشوفوا لي فري ديالها، لي زاكريديتاسيون ديالها، المهم كلشي عليها، لي بارتنير اي تو. هادشي نقدر نقول لك باش تقدر تختار ليكول ديالها، تختار ليكول اللي تناسبك. وشوف الفورماسيون، يعني شوف نتايا اين برونش باغي تكمل فيها، يعني اين فيليير، واش باغي تكمل في الماركتينغ ولا باغي تكمل في الفينانس ولا باغي تكمل في الاوديت. شوف ليكول اللي مزيانه في داكشي اللي انت باغي تكمل فيه. وعاوتاني شوفوا على حسب لي كوفيسيون ديال لي ماتيير في لي كونكور، حتى هادشي خاصكم تشوفوه بعين الاعتبار، لانه مثلا كاين مثلا اودونسيون عندها كوفيسيون 10 في الجيستيون اي ماناجمنت. يعني الا انت كنت مطرق في الجيستيون اي ماناجمنت، علاش لا تدفع الاودونسيون؟ يعني غادي تضاعف الحظوظ ديالك لانك غادي تقبل في هاد ليكول. يعني حاولوا انكم تدفعوا لي زيكول اللي نتوما مشهدين في دوك لي ماتيير برينسيبال ديالهم. و بيان سور عاود شوفوا على لي فري دانسكريبسيون، لي فري كونكور على حسب كل وحده. كاين اللي 80 اورو، كاين اللي 5 اورو، كاين اللي 5 اورو 5 اورو ما عرفتش. المهم نقدر نقول لكم المهم راه تما كلشي غادي نحط لكم كلشي في لابار دانفو باش يسهل عليكم انكم تدخلوا لداكشي وتشوفوا لي فري وكلشي، لي كوفيسيون، الكلاسمون، لي فري دو سكولاريتي، لي فري دانسكريبسيون، كلشي راه باين تما. Alors, نكملوا في هاد لا كيسيون ديال الدي سي جي. جبت لكم دو دي سي جي اللي كنت كنخدم بيهم. كاين هذا ديال الماناجمنت فريمون، او بعدا بويسكو انا كيعجبني الماناجمنت، كيعجبني كلشي، استراتيجي ماركتينغ اي تو كاع في الماناجمنت. كان كيعجبني الماناجمنت، دوكو خديت هذا الدي سي جي ديال الماناجمنت. فيه لي كور، فيه مثلا تلخيص ديال الكور شويه. المهم كاين لي زيتود دو كا، لي زيكزارسيس اي تو، فيه كلشي فريمون غادي ينفعكم، سواء لا هذوك اللي غادي يفوتوا غير الكونكور ماروكان ولا اللي غادي يفوتوا اوسي الكونكور فرونسي. غادي ينفعكم بزاف دي سي جي. وانا دايوغ كنت كنخدم غير بالدي سي جي. كاين هاد دي سي جي اوسي ديال الكونطابيليتي، معرفتش راه يبان لكم دي سي جي ديال الكونطابيليتي. المهم هاد لي دي سي جي هاد لي دي سي جي كاين بزاف لي زيديسيون فيهم على حسب نتوما شنو كتختاروا. مثلا في هاد الكونطابيليتي كنت درت فوتوكوبي على واحد اخر بغاير على هذا. في هاد لي دي سي جي غادي تلقاو لي زيتود دو كا، كاع لي زيكزارسيس. بحال مثلا في هاد لي سي جي تاع الجيستيون، الحاجه اللي ما كايناش في داك اللي درت عليه فوتوكوبي، كاين دي زانال، كاين لي سوجي تاع المهم لي زاني اللي فاتو، وتقدروا تلقاو كاين حتى الكوريجي ديال لي زيكزارسيس. اما لي زانال ما فيهمش لي كوريجي. وكنقول لكم بانه لي دي سي جي فريمون غادي ينفعوكم في لا بريباراسيون.